بركة الله. هي مسهلة، هي الشباكيه ديالنا مشاهدين ديالنا، يا احلى مشاهدين، الشباكيه ديالنا اللي درنا في الفيديو السابق، يعني غادي تلقاوه على القناة ديالنا. المهم غادي نشارك معكم كيفاش غادي تجي النتيجة الاخيرة يا احلى متتبعين، مع تحياتي ورمضان كريم. اليوم اول صيام في شهر رمضان المبارك، نتمنى بالصحة والسلامة والطولة ديال العمر والاجر والثواب لجميع المسلمين والمسلمات. رمضان مبارك سعيد. خليكم معايا تنخ. الجلجلان دابا عاد كتولي مزوقه واعرة، شتي تبارك الله. هكا كنديرو لها وكتحطي شوية بشوية وكتبداي ترشي الجلجلانه اولا كتبدا ترش الجلجلان. الصراحة كتشهي. شوف تبارك الرحمن، شتي تبارك الرحمن. الخيرات مولانا، خيرات مولانا، اللهم لك الحمد يا رب. وسمحوا لنا بصحتكم وراحتكم. شوف انت الجلجلان تبارك الله، كترش عليه، كدير شوية بشوية وكترش الجلجلان. انت تبارك الرحمن. عندك تمشيو تغلطوا تاكلوها. دابا راه بنادم صايم. الخير والبركة. شوف هذيك دايرة تتشهي ياك المشاهدين، كتشهي. شوف انت واه، مع دابا بنادم فيه الجوع كيشوف هاد الحلاوة هادي. ويا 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 تبارك الرحمن. شوف انت شوف كي محمرة ومكرمله، زعما ديك السيدة اللي صيبتها لنا الله يجازيها بخير، هدات هاد الزواقه هادي الله يسهل عليها ويخلي لها وليداتها وصحيحتها. ايوا السي دريس تبارك الله عليه. مجمع العائلة. انتم يا الحباب تبارك الرحمن. ولا تسطل حتى الزميطه راه كاينه تبارك الله، جات فنه واعرة والله العظيم الا جات من داكشي الرفيع تبارك الله، تبارك الله زعما اللهم لك الحمد. الا علاش تعطلنا، علاش ما صايبناهاش، بقينا اليوم غدا، اليوم غدا، غدا نصايب. الصراحة الحاجة اللي ما كتصايبهاش في بلاصة وحده هو مقرر وصايب، وتجلس تعطل عليها اليوم تصايبها غدا تصايبها حتى كيدركك الوقت. وحنا كل عام كيدركنا الوقت، اللهم لك الحمد، الحمد لله كدايرين تبارك الله. داوتي غادا وانتي كدير جلجلان حتى كتولي مزوقه كلها جلجلان، يعني الزواق ديالها هي جلجلان تبارك الله. انت كي كتبان تبارك الله يا ربي يا الحنين، تمنيتها لكم المشاهدين. كي كتبان تبارك الله والصلاة على النبي. شوف. الخيرات مولانا. بارك الله، صلى على النبي، الله يحضر البركة. وفيها الخدمة تبارك الله. ديك السيدة اللي دلكت تبارك الله البارح النهار كامل وهي كتدلك وتقطع بداك المنشار باش صيبات لنا هاد البركة هاد. خلي داكشي حتى العشية ولا الحسوب باش ما تبقاش العسل تما. شو تبارك الله. عطاك الله الصحة. نبداو دابا بالزميطه ديالنا، نشوفوا الزميطه ديالنا دابا حنا نبداو فيها حتى هي نديروها في هذا السطل هذا. كدير الميكا، يعني الميكا يعني الناس كيسولوا علاش هاد الميكا هادي باش ما كتيبسش الشباكيه، وكذلك حتى الزميطه ما كتيبسش، يعني كتغطيها. ديري الميكا هكا راه كدير غير درهم باش ما كتيبسش، كتغطيها بحال هاد الشكل. المهم ديري لها عقيدة وتجمع وتسدي ودير لها الغطايه ديالها، يعني ما كتيبسش. وهادشي اللي علمنا الله سبحانه وتعالى. نبداو في الزميطه ان شاء الله على بركة الله. ها الزميطه ديالنا كيف ولات، شوف كي طلقات الماء. ياك البارح كانت الزيت قلت لها الماء، كانت البارح تبارك الله قاصحة. شوف تبارك الله كي طلقات الماء، ها هو الزيت تبارك الله. زميطه والله الا زميطه بالله تبارك الله. المهم تتبقى تدلك فيها هكايا باش كتطلق عاوتاني ديك الزيت، كتولي تتخلط يعني مع الزميطه. باينة فيها العطريه تبارك الرحمن. حنا كنديروا لها بحال هكا وكنديروها في السطيل، كتجمع في الميكا. الخير والبركة والله الا الخير والبركة، يا على الخير والبركة تبارك الله. هاد 2 كيلو ولا 3 كيلو ولا تكون شي 4 كيلو تبارك الله. لما كنحسبوها غير بلا ما نقولوا شحال باش طاحت علينا بالثمن ديالها. لا حضر البركة، لا بركة مستورة. خصني شوية نكمل السطر، غنزيد هاد شوية هذا ان شاء الله مع العيد الصغير ان شاء الله الرحمن الرحيم. نشوف الله لا فيها الخير والبركة. 6 كيلو نشوف، انا راه كنعرف نوزن. 8 كيلو، 8 كيلو تبارك الله ديال الزميطه راه ما ساهلاش. وتسدى بحال هاد الشكل هذا. ها انت وكديروا الغطايه تما، بغيتو شوية كيبقى داكشي رطيطب ومقريمل مقريمل ولا مقرمل. ثاني الزميطه عاوتاني بهذا الشكل. ايوا الله يبارك. بهذا الشكل كديروا الغطايه. غير راني دابا مساليه بهادشي. الغطايه بحال هذا الشكل هذا. المهم والشكل النهائي كتجي في الطبيصل بحال هذا الشكل. شو تبارك الله، والصلاة على النبي.